أحمد شامي هذا هو أستاذنا الحقيقة، اللي يعني بدأ يزرع فينا أنه الشعر، إحنا كنا نعيش الشعر بشكل يومي، لكن لا ندونه ولا نهتم فيه ولا نهتم بما وراء الشعر، يعني بالأدب، فقط نقف عند القصيدة نقول ونسمع وانتهت المسألة. إذا صح التعبير، العلوم اللي تتعلق بالشعر وطريقة طرحه في الإعلام والاهتمام بالقصيدة العمودية، وهذا كله كانت شرارته مع الصديق والأخ العزيز الأكبر أحمد شامي. رجال ألمع ابن عمرو يقول لك: ألمع صدق ما علمت إنك زمن وإنك مكان، وإن السنين اللي مضت ترضع بجوع أحلامنا. ألمع عرفت إنك مدى يرقص على أطراف السنان، وإنك عروقا تحتضن أوطان شمس أيامنا. قبلك ترى ما قدريت إني وطن وإنك زمان، وإن الجباه أسمى سما وارض الثبات أقدامنا. عرفت طبعك يا الوفي لو غال غيرك ثم خان، أدري بك إنك فرحتي تاخذ بضيم ضامنا. عشنا طفولة بعضنا يا كم تقاسمنا الحنان، والجوع نقسم لوعته لو لامنا من لامنا. كم عشت تنحت صوتنا بين ارتعاشات البنان، كانت خطاك أقوى خطى واستنطقت أقلامنا. كم قلت نفطم ليلنا مدام نور الصبح بان، ونفكك أغلال السنين اللي تمص عظامنا. لو نلمسه يا صاحبي في دفترك شاهد عيان، أوراقنا ما تشتكي تنضح بكل آلامنا. ألمع تضاريسك زمن، ألمع مواقيتك مكان، كل المسامات أورقت بأحلامكم وأحلامنا. غرسني في تراب الجوع. يا أخي هذه مسائل حنطة من القصائد القديمة اللي أنا أعتز فيها وأقول فيها: صباح الورد يا كفا غرسني في تراب الجوع، صباح الخير ما يمحي صورك وفجعة أحلامي. عيوني بالدفا تسرح في آفاقك تجر دموع، كفاية تشعل أقدامك شموع الخوف بآلامي. عيوني بالدفا تسرح في آفاقك تجر دموع، كفاية تشعل أقدامك شموع الخوف بآلامي. من أول نيتي بيضة صدري بالفرح ينبوع، وجيت وكانت الجية صخب سيل ونظامي. ترى ما بشرار أبيض يدفي وحشة الموجوع، على أعصابي عزف حلمك وجردني من عظامي. تموت الخطوة الأولى على درب الرجوع رجوع، تموت الخطوة الأولى على درب الرجوع رجوع. وماتت كل لعمة وكان أقدامها أقدامي. يشوف الكون غير الكون، يصور كل شيء مسموع، يرى كل الوجود أسود من أيامه على أيامي. وما تمسي لجل يومي، وما تمسي لجل يومي. وشفت أسبوع أزاح أسبوع، وكم هي تقطف اللحظة من أعوامي على أعوامي. أخيرا يا مس الحنطة ينادي لك تراب الجوع، مس التربة يضمدني ويسرق باقي أحلام. جوع رغيف. يقول لك: تعبت الشمس تغسل بالنهار النهار. الله أكبر. تعبت الشمس تغسل بالنهار النهار، تسقي الكون جوع يشتهيني رغيف. في لهيب الملامح للزمان انكسار، كيف تغفى النوافذ في الصباح المخيف. تعبت الشمس تغسل بالنهار النهار، تسقي الكون جوع يشتهيني رغيف. في لهيب الملامح للزمان انكسار، كيف تغفى النوافذ في الصباح المخيف. يركض الوقت فينا والثواني شرار، يشعل أقصى المسافة والمسافر ضعيف. والحكاية تدلت من غصون الديار، واكتسى كل عود شبه ثوب الخريف. للشوارع عيون تغتشيني حصار، ما دريت اني اخطي لو قريت الرصيف. غلطتي كنت طفل في زمان الكبار، غلطتي كنت نمشي في زمان شريف. صبح القرى هذا تحكي واقع القرية والحسرة على القرية، يعني ربما أنها تحكي عن نفسها يعني بصفتنا يعني قرويين أو ريفيين. يقول: من هو سرق صبح القرى والعيد وأحلام الصغار، من كفن أغلى موعد يبكي السنة بعد السنة،
كانت قرانا تنتزع من عشق مولدنا مدار. عشنا نحب أسلافنا حب حكتها الألسنة. لا باس ردي قريتي صوتك صباحا واعتصار. انتي لك أول نبضنا وأول خطانا المزمنة. لا تنشدي عن لابة غنت مغاني الانتصار. لا تنشدي عن عزمنا من عاد فينا يضمنه. لا تسألي عن جمعنا بعد العصر عند الجدار. واطفال خطوة قدامهم يكسي الدروب المحسنة. هينشدي وجه الزمن منه كسى وجهك غبار. حتى تجذر داخلك واحتار منه مسكنة. انتي لنا وامثالنا قيمة وقامة واعتبار. انتي سوى احلامنا تغشى فتات الازمنة. كنتي تضمين الشفق باحضانك الخضر اختصار. واشفق في اطرافك مدى ونجوم وجهك تحضنه. يا كم سكبتي طيبتك بعروقنا نهر ونهار. يا كم سكبتي طيبتك بعروقنا نهر ونهار. الله محلى وجهتك أنت الدروب الممكنة. واليوم شفتك راحلة ما كنا لك فينا قرار. كأنك تبعتي شايبا هو منك لا أنت منه. كأنك تبعتي شايبا هو منك لا أنت منه. بعدك تشرد في المدن عيدك وحلمك والصغار. ما عاد وجهك همهم فالله يطعني عنه. والله من ذا الشيء أستاذ أحمد؟ والله هذه يعني ربما أنها امتداد للحديث عن القرية. يقول هدوء ونية بيضة تغلف واقع الممسين. هدوء ونية بيضة تغلف واقع الممسين. متين سقفهم وامست شيمهم تقبض أطرافه. هي القرية وماضيها عظيما يصنع الوافين. بقلب صامد حازم وعمر الغدر ما شافه بين حقولها الخضراء تحاكي ماضي وسنين. وصوت الشيخ مذنها صدى صوته من أوصافه. ودرب للقدم بين المنازل يرفض المقفين. ويعرف رجل تعتاده وخطوات الذي طافه. وبيت جدارها أحجارا تعانق بالرقف والطين. وحوض الشيح والريحان تبقى عقد مشرافه. سلام قريتي صعب مع أيام الترف تخفين. وحبي لك تجاوز حاضري لو زانت أصنافه. رسمتك منبع الشيمة وبفواه البشر تحكين. حضنتي صرختي طفل بحضنك ما حد مخافه. يقول عندي شهود انك انا وانا المسافر للضياع. عشنا اقتناعا ساقنا صوب الفيافل المكفرة. من مولدي من مولدك طبع المشاعر في صراع. لون المسافة في يدك في راحتك لا تنثره. لا تلوم أصحابنا رغم التباين في الطباع. نخطي من الغيرة سوا والصدق نصف المعذرة. في صوتنا حب القرى حب الثرى حتى النخاع. عشق المنازل مالنا ما نطلب إلا المسترة. فينا بقايا شايبة كره الورق لجل اليراع. لأن السنين انسطرت نزف الوريد المحبرة. سيل الظما كم قدرته يركض في أفواه الجياع. ما عاد بين أكبادهم والموت غير الحنجرة. حياتهم في هالوجع ينبت على أطرافه وداء. فيهم صمود ورثنا من نبع طين المقبرة. تعلقت فينا العلا في نشية ما هي تباع. تعلقت فينا العلا في نشية ما هي تباع. وإذا دعا الداعي لنا نقوم حسب المقدرة. ريفية تصلك يا سعد بيضة وللطيبة شعاع. ربعك جبال وافية واهلك عسير المعسرة والجميع فيهم خير. ريفية تصلك يا سعد بيضة وللطيبة شعاع. ربعك جبال وافية واهلك عسير المعسرة. فعندي شهود للزمن انك انا وانا الضياع. هاك اقتناع ساقني اسعى لدرب المغفرة. صعب ان تجبر عود من بعد كسره. تغفل وبعدك تكسره هبة الريح. ان كان لك قصد بسقياه جبره ما بها امل يجبر سقياك تجريح. الومضة الثانية اللي يقول لك على ما اذكر يقول خفيف ظل بين ناسك وربعك. واللي جميل اكثر محبتك ربعي. خفيف ظل بين ناسك وربعك. واللي جميل اكثر محبتك ربعي. ملك تاج الحسن من زين طبعك. واثرت باخلاقك على شين طبعي.